بسم الله الرحمن
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون قول الحق الذي فيه يمترون ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش وجنى الجنتين دان
فبأي آلاء ربكما متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل